شهر مارس سنة 2020 في مقاطعة أوكليف في دالاس، كان في واحدة ست متجوزة من 15 سنة، ومع الأسف خانت جوزها. وبدل ما تطلب الطلاق زي أي ست طبيعية، هي وصلت الموضوع لليفل أعلى من كده بكتير. وقبل ما نبدأ، لو انت جديد معانا، أنا ميرنا، بنزل قضايا مهمة وقصص واقعية. فلو انت بتحب المحتوى ده، اشترك وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد. وخلونا نبدأ في قضية النهاردة. قضيتنا النهاردة عن زوجين، جيمس وجينيفر فيس. الاتنين كانوا عايشين سوا في مقاطعة أوكليف في دالاس، وهناك كانوا بيربوا بنت جيمس كان اسمها أمبر. وأمبر دي كانت من زوجة سابقة قبل جينيفر. جيمس كان الكل بيناديه جيمي. اتولد تحديدا يوم 5/11 سنة 1971 في ماديسون. كان بيدرس كمبيوتر ساينس واتخرج وبدأ يشتغل في الهندسة. وفي سنة 2020 كان شغال في الخطوط الجوية الأمريكية، وكان شخص بسيط جدا، بيحب جدا ان هو يقضي وقت مع عيلته، بيحب السفر جدا، بيحب يجرب حاجات جديدة. جينيفر بقى مع الأسف مفيش معلومات كتير عنها، لأن القضية دي لسه شغالة ومفيش تغطية إعلامية كبيرة ليها. بس هي اتولدت سنة 1971 وكانت ربة منزل، والاتنين كان بقالهم 15 سنة متجوزين. وكل ده اتغير في شهر 3 سنة 2020، لأن في الشهر ده جينيفر رجعت تتواصل مع حبيب سابق ليها. حبيبها ده كانت مرتبطة بيه من أيام الثانوية، وفضلوا مرتبطين كمان تقريبا طول فترة الجامعة. مفيش حاجة تقول هما انفصلوا ليه، غير ان هي قالت ان هو سابها عشان تكمل دراستها. انا مش فاهمة ازاي، بس تقريبا ده السبب اللي اتقال. حبيبها ده كان اسمه دارين روبن لوبيز. اتواصلوا على السوشيال ميديا وبدأوا يتكلموا كتير جدا من وقت ما تواصلوا. دارين كان عايش في تينيسي، وكان بينه وبين بيت جينيفر 10 ساعات بالعربية. بس المسافة دي ما منعتهمش من ان هما يبدأوا علاقة اونلاين. قضوا ساعات كتير جدا بيتكلموا عن حياتهم المستقبلية سوا هتبقى ازاي، حياتهم كانت هتبقى ازاي لو ما كانوش سابوا بعض وهي اتجوزت، وكمان هيعملوا ايه مع بعض لما هي تنفصل عن جوزها. انا بحكي لكم هنا عن آلاف الرسائل يوميا، طول اليوم تقريبا بيتواصلوا. وانا مش فاهمه ده كان بيحصل ازاي، وهي المفروض ان هي ست متجوزه اساسا، كانت بتجيب وقت منين؟ انا مش عارفه. وزي ما كلكم خمنتوا دلوقتي، جينيفر معداش عليها وقت طويل قبل ما تقرر ان هي تحول كل الاحلام والخيالات اللي هي عايشه فيها مع دارين لواقع. وبدل ما تعمل زي اي حد طبيعي وتروح تطلب الطلاق، جينيفر خدت الموضوع لليفل تاني خالص. وبرضو انا مش فاهمة ليه عملت كده. جينيفر هنا عملت خطة عشان تخلص من جوزها. دارين كان في القوات الخاصة الأمريكية وخدم مع الجيش الأمريكي. وأي حد من الناس دي عموما لما بيرجع من الجيش أو من حرب عموما، عادة معظمهم بيجيلهم حاجة اسمها اضطرابات ما بعد الصدمة. في ناس منهم يجيلها اضطراب لأن هم اتصدموا من المناظر ومن الحاجات المأساوية اللي شافوها في الحرب، وفي ناس تانية بتجيلهم حالة نفسية عشان هو بيخرج من جو الأكشن وبيرجع يلاقي سكون غير طبيعي، غير اللي كان عايش فيه، بيرجع بلا هدف تقريبا. فهي كانت عارفة إن الناس دي بعد كده، يعني إن هو من النوع التاني. النوع التاني ده بيتحول لشخص عنيف، يعني بيستغل أي فرصة عشان يطلع العنف اللي جواه. فهي طبعا كانت عايزة تستغل النقطة دي وتستخدمه في إن هو يخلصها من جوزها جيمي. لو عرف إن جيمي بيأذيها، هيتحول على طول لشخص عنيف وهيبقى عايز يحميها. فبدأت تقول لدارين إن جيمي بيسيء معاملتها، جيمي بيضربها، جيمي بيأذيها نفسيا وجسديا، جيمي شخص عنيف ومرعب. من الآخر
بدأت تخلي دارين يكره جيمي أكتر ما هو كرهه أساسا. جيمي بالنسبة لدارين إن دلوقتي حبيبته دارين بتخونه مع جوزها، فهو أكيد كرهه يعني. وإن يعني بدأت تقوله موضوع صعب عليها جدا، مش عارفة تخلص منه ازاي. وطبعا هي ما كانتش عايزة دارين لا يتعاطف معاها ولا يحس بالشفقة عليها، هي كانت عايزة تضغط على رجولته وعلى غريزة الحماية عنده، وتخليه يبدأ يغير ويتضايق ويحاول يحمي جينيفر زوجته المستقبلية، وبكده تخلص من جوزها. عدى شوية وقت وجينيفر حست ان هو ما بياخدش اي رياكشن، فعملت ايه بقى؟ في يوم 9/4 سنة 2020 جينيفر عملت اكاونت جيميل فيك باسم جيمي، وبدأت تكلم دارين على ان هي جيمي، وبدأت تهدده انه يبعد عن عيلته، وتقوله انه هيفضل يأذي جينيفر لو هو ما بعدش عنهم. كمان بدأت تعمل سيرش على جوجل بتدور على صور لبنات وستات اتعرضوا للضرب ولسوء المعاملة، وبدأت تبعت الصور دي لدارين على انها صورها، كل ده من الاكاونت بتاع جيمي. كمان بعتت له صورة فيها كدمات كتير جدا حصلت لها من حادثة عربية كانت سنة 2012، وهي بعتت الصور دي لدارين في 2020 وبعتتهم، وكل يوم تبعت له صورة من نفس الوضع من الاكاونت الفيك وتكتب شوف انا عملت ايه في جينيفر النهاردة. وخدوا بالكم كل ده كذب، مفيش اي حاجة تقول ان جيمي كان بيضربها، كل ده فيلم وخطة منها بدأت تقنع دارين بيها. جيمي لو بيضربها فعلا ما كانتش اضطرت تجيب صور من النت ولا الصور لحادثة من 2012، كانت جابت صور الضرب الحقيقي اللي موجود فيها دلوقتي. في ايميل من الايميلات بعتت قالت انا بقولك خليك بعيد عن عيلتي، وانا مستمتع جدا لانك مش قادر تعمل اي حاجة وانت في مكانك. ودي المسج اللي بعتت معاها صورتها في الحادثة. وفي يوم 13/5/2020 برضه حست ان مفيش نتيجة، دارين مش بيتحرك، راحت عملت اكاونت فيك تاني، المرة دي على اساس ان هي واحدة صاحبتها، وبدأت تتكلم مع دارين. والايميل ده مش بس كان بيأكد على كلام جينيفر، لا كمان كانت بتتكلم وتقوله يعني ان هي جينيفر صاحبتها بتتعرض للضرب، وبتقنعه انه لازم يعمل حاجة ويساعدها لان هي فعلا محتاجة مساعدة، ولان الموضوع زاد عن حده. وقالت له ان كمان جيمي بدأ يحرق ايديها ويحرق مناطق كتير في جسمها. ايميل تاني بعتته قالت له ان هي مش قادرة تستحمل ان ده يفضل يحصل لجينيفر، ولو انت عايز تعمل حاجة وتنهي كل ده انا ممكن اكون حجة الغياب بتاعتك. خدوا بالكم اللي هتكون حجة الغياب بتاعه يعني هتقول للشرطة انه كان معاها في الوقت ده. طب هي اصلا شخصية خيالية يعني. كمان جينيفر مش خايفة على دارين اللي هو المفروض هيكون زوجها المستقبلي يعني تخلص من جوزها اصلا عشانه. عايزة اقول لكم الكلام ده والايميلات دي فضلت شهور بتتبعت لدارين، ودارين عمره ما اكتشف ان هي كذبة او شك ان هما بيضحكوا عليه، ومحدش يعرف كمية المعلومات اللي جينيفر قالتها له وكمية المعلومات اللي عرفها من الايميلين اللي هي عملتهم. بعدها بعتت له رسالة قالت له ان هي بتحبه، وهو رد قال لها ان هو هيفضل يحبها وان مفيش اي حد هيمنعه من انه يبني مستقبل معاها، ولا حتى جيمي هيقدر مهما حاول. فضلوا يحطوا خطط لمستقبلهم والحاجات اللي هيعملوها في 5 سنين قدام، والخطة دي كانوا هيبدأوها في آخر سنة 2020. وفي يوم 9/10/2020 كان يوم عادي جدا في بيت جينيفر وجيمي. الساعة كانت 7:30، خرجوا يتمشوا مع كلبتهم اللي كان اسمها ماجي، وده كان روتين عندهم بيعملوه كل يوم الصبح ما بين الساعة 7:30 والساعة 8:30 على حسب مواعيد العمل بتاع جيمي. اليوم ده أول ما خرجوا ما بعدوش كام متر عن حديقة بيتهم
جينيفر قالت انها سمعت صوت خطوات حد جاي وراهم، وقالت انها ملحقتش حتى تبص وراها. في راجل لابس ماسك ازرق طلع مسدس وبدأ يضرب على جيمي كذا مرة. الحقيقة هو أطلق عليه 7 مرات، 3 مرات في راسه، و3 مرات في صدره، وواحدة في فخده. والراجل ده قبل ما يهرب ربط ايد جينيفر وبدأ يضربها بظهر ايده، وبدأ يحاول ياخد كل المجوهرات اللي هي لابساها، وهي كانت عمالة تصرخ. وفي جار سمع صوت الطلقات دي فخرج على طول وبسرعة صور العربية بتاعة الراجل قبل ما يهرب. نفس الجار اتصل ب 911 وكانت الساعة لما اتصل 7:35. الشرطة وصلت، بس جيمي مع الأسف كانت توفى في الوقت اللي وصلوا فيه. المحققين لما وصلوا اتكلموا مع جينيفر قالت ان هي ما تعرفش مين اللي هاجمهم، لا تقدر توصفه، كل اللي تقدر تقوله انه كان لابس ماسك ازرق وان عينه لونها اسود. وقالت ان هي مش فاكرة اي حاجة عن شكل عربيته، ما تقدرش توصفها، بس زي ما قلت لكم الجار كان صور العربية. البوليس عرف ان العربية دي كانت نيسان سودا وعليها ملصق حرف التي من ظهر العربية. جينيفر وهي بتتكلم مع المحققين كانت متضايقة جدا وزعلانة، وقالت لهم انها شاكة ان كل ده حصل بدافع السرقة، بس هي بعد كده شكت في الموضوع، لان عادة اللي جاي يسرق هيضرب طلقة، هيضرب طلقتين، بس مش هيضرب 7 طلقات، او اصلا ممكن يهددهم وما يضربش اساسا. وطبعا في الوقت ده الناس كلها كانت زعلانة جدا على جينيفر، واحدة جوزها اتقتل وقدامها وهي اضطرت تشوف الموقف وخسرت كل حاجة. بدأوا حملة تبرعات كبيرة وبدأوا يجمعوا لها فلوس عشان يساعدوها هي وأمبر بنت جيمي. جمعوا أكتر من 60,000 دولار. وبعد شهرين جينيفر طلعت في التلفزيون، بدأت تتوسل للناس وتعيط وتطلب منهم ان اي حد يعرف اي معلومة يقولها، لان هي عايزة تلاقي نهاية وتعرف ايه اللي حصل. كمان ان هي زعلانة جدا، وان هي صغيرة جدا على انها تبقى ارملة، وان هي محطمة جدا نفسيا وقلبها مكسور. ويعني جوزها كان احسن راجل في الدنيا وعلاقتهم كانت جميلة وكان احسن اب في الدنيا. كمان قالت ان العربية كان فيه ملصق على ظهرها الحرف تي كبير، وقالت للناس يخلوا بالهم ويحاولوا يلاقوها. كلمات فعلا غريبة جدا، كانت بتطلع تحكي قد ايه جيمي كويس، قد ايه اب حنون، وتطلب من اللي عمل كده انه يعترف، لان هو ما يعرفش اللي عمله ده اثر فيهم قد ايه. البوليس طبعا في المرحلة دي ما كانش يعرف اي حاجة عن دارين، بس جينيفر يوم الحادثة مضت للشرطة على تصريح ان هم يقدروا ياخدوا كل حاجة من تليفونها. وواضح جدا ان هي ما كانتش فاهمة ده هيأثر عليها في ايه. كانت فاكرة ان هي تقدر تمسح آلاف الرسائل بينها وبين دارين، والمحققين عمرهم ما هيكتشفوا ده. والرسائل دي طبعا بتورطها هي ودارين في قتل جيمي. البوليس ما شكش ابدا في جينيفر نهائي الا بعد 3 أسابيع. بعد 3 أسابيع في موظف من شركة تأمين اسمها ميت لايف اتصل بالبوليس وقال لهم ان جيمي عنده وثيقة تأمين على حياته بأكتر من 600,000 دولار، وان جينيفر بتحاول تسحب الفلوس دي. مبدئيا هي مش حاجة غلط ولا حاجة تكرمك ان لما شريكك يموت ويبقى فيه وثيقة تأمين على الحياة انت تروح تسحب الفلوس دي حاجة طبيعية جدا. بس في حاجة خلت الموظف هناك شك فيها وقال لها ان الشرطة لسه ما استبعدتهاش كمشتبه بيها، وانه لازم يتواصل مع الشرطة الاول. بعديها تواصل بالشرطة وقال لهم ان الست دي غريبة ومش طبيعية وان في حاجة غلط. فالشرطة هنا بدأوا يدوروا ورا جينيفر، وكل ما بدأوا يدوروا أكتر
كل ما كانت بتتجرم أكتر. بعدها بدأوا يشوفوا الداتا اللي على موبايلها، والداتا دي كانت بتأكد لهم إن ليها دخل قوي جدا في اللي حصل. أولا عرفوا إن هي وجيمي كان عندهم مشاكل كتير جدا في علاقتهم، وطبعا عرفوا إن في علاقة بينها وبين دارين، وطبعا هما ما كانوش يعرفوا أي حاجة عن دارين قبل كده، بس لقوا مسجات بينها وبين حد متسجل عندها سبرينج تينا، وكانت بتحكي لسبرينج تينا دي عن علاقتها بدارين وازاي رجعوا يتواصلوا ان هما هيعيشوا سوا، وان جيمي كمان عارف وخايف ومصدوم، ودي حاجة انا اشك فيها الصراحة. كمان قالت لتينا ان مفيش اي علاقة جسدية حصلت بينها وبين جيمي من اكتر من 4 سنين، وان موضوعهم منتهي. وهنا المحققين طبعا اتأكدوا ان هي كانت بتكذب، ان هي قالت للكل ان علاقتها بجيمي كانت حلوة جدا، فكانوا شايفين ان واحدة طالعة تقول ان العلاقة حلوة وهما مبسوطين هي كده كذبت، واللي تكذب مرة اتأكدوا ان في كذب كتير تاني اكيد كذبان. وفي رسالة من رسائلها مع تينا قالت اسم دارين بالكامل، والشرطة هنا عرفوا هما بيدوروا على مين، وقالت انه قال لها انه هيجي يزورها، وانه عامل خطة لل5 سنين اللي جايين وازاي هيقضوهم سوا. وزي ما قلت لكم دارين وجينيفر كانوا بيتواصلوا كتير جدا، مئات الرسائل يوميا. الشرطة لقت ان في شهر اكتوبر بس كان في اكتر من 14,000 رسالة ومكالمة، وكل شهر من اول ما رجعوا يتكلموا في شهر مارس وهما نفس الوضع. بس المحققين بقى لاحظوا حاجة، الاتنين اللي بيتكلموا كل يوم بالكمية دي بطلوا يتكلموا خالص من نص يوم 8/10 وتقريبا يوم 9/10 كله. فجابوا مذكرة تفتيش لموبايل دارين، ولقوا ان يوم 5/10 اتكلموا 667 مرة، ويوم 6/10 اتكلموا 419 مرة، ويوم 7/10 اتكلموا 640 مرة. بعدها بطلوا يتكلموا تقريبا يومين كاملين، ورجعوا تاني يوم 10/10 اتكلموا 318 مرة. يعني في 28 ساعة ما تواصلوش فيها نهائي، وكانوا عايزين يفهموا ليه. هما خلاص في اللحظة دي كانوا واثقين ان دارين هو اللي هجم على جيمي، بس مفيش دليل. فبدأوا يحاولوا يثبتوا ان اصلا دارين كان في تكساس اليوم ده. بدأوا يستخدموا وسائل تعقب كتيرة عشان يعرفوا كان فين يوم الجريمة واليوم اللي قبل الجريمة. عرفوا أول حاجة إن يوم 7/10 دارين استخدم الكريدت كارد بتاعه في محطة بنزين اسمها فالفو لاين في ديكسون في تينيسي. اشترى بنزين وواضح إنه كان بيجهز للرحلة اللي هيطلعها. في يوم 8/10 الساعة 10:07 بعت آخر رسالة لجينيفر وقفل موبايله، وكان فاتح تليفونه يقفله ويفتحه بس عشان يعرف الاتجاهات. وبعدها استخدم الكريدت كارد دي مرتين تاني، مرة الساعة 1:42 ومرة الساعة 1:44 في متجر اسمه هاكس، وبرضه اشترى أكل واشترى بنزين. وكان وقتها بعد 14 ميل عن بيته، وكان في الطريق اللي بيوصل بين تكساس وتينيسي. عدى كام ساعة تاني ورجع يستخدم بطاقته تاني، المرة دي في محطة بنزين اسمها بايلوت ترافل سنتر. اشترى بنزين واشترى ريد بول، وكمان اشترى 2 DVD. وفي المكان ده لقوا صور ليه على الكاميرات المراقبة، وكان شايل الماسك، وعربيته كمان كانت في الكاميرات وواضح عليها ملصق حرف التي. واخر استخدام للكريدت كارد بتاعه كان الساعة 5:02 في غرب ممفيس، وهنا سحب $100 من الATM. والمحققين فهموا انه سحبهم كاش عشان يقدر يشتري بنزين بعد كده، عشان محدش يقدر يتعقبه عن طريق الكريدت كارد وهو في تكساس. بس طبعا
احنا في سنة 2020 وسهل جدا ان هم يتبعوا اشارة الموبايل بتاعه ويعرفوا كمان من سجل جوجل كل لوكيشن راح له، كمان الGPS اللي في موبايله، واستخدموا كمان تاريخ البحث في جوجل نافيجيشن وعرفوا هو بيعمل سيرش على ايه، ولقوه عامل سيرش عايز يحسب المسافة من بيته لبيت جينيفر هتاخد كام وقت وكام مسافة، وكل ده كان يوم 8/10. فزي ما قلت لكم استخدموا الGPS وجوجل لوكيشن وعرفوا كل تحركاته طول الطريق. كمان وقت الجريمة حددوا موقعه قدام بيت جينيفر وجيمي. وأخيرا في يوم 9/10 الساعة 2:19 الفجر الGPS في موبايله أكد إن هو كان جنب بيتهم. ومش بس الGPS، الشرطة هنا ما اعتمدتش على الGPS بس، جيمي في وقت ما في سنين جوازهم الطويلة كان حاطط كاميرا، والكاميرا دي كان موجهها على حديقة بيتهم الخلفية. الكاميرا دي صورت راجل لابس نفس ملابس دارين، ولما أقول نفس ملابس دارين أقصد الملابس اللي شافوها في المتجر في كاميرات المراقبة، وكمان نفس الوصف اللي الناس ادوه للشخص اللي هاجم جيمي. الشخص ده مشي من الحديقة الخلفية لبيت جيمي وجينيفر وراح للحديقة الخلفية للبيت اللي جنبهم، والبيت ده محدش كان عايش فيه. الراجل ده واضح انه فضل مستخبي في الحديقة اللي في البيت اللي جنبهم لحد ما جينيفر وجيمي يخرجوا، واول ما خرجوا مشي وراهم ونفذ الخطة اللي عاملها هو وجينيفر مع بعض. بعد ما عمل كده ركب عربيته ورجع على طول لبيته بسرعة. بعدها بعت مسج لجينيفر الساعة 5:18 وهي ردت عليها الساعة 5:41 وكان بينهم 50 رسالة. طبعا الرقم اللي بقوله ده قليل جدا بالنسبة للأرقام اللي كلكم سمعتوها، بس الفكرة ان ده حصل في يوم الجريمة، في اليوم اللي جوزها مات فيه. خلونا بقى نتكلم عن الرسائل اللي بعد الجريمة. ما بين يوم 9/10 ويوم 25/11 الاتنين اتواصلوا أكتر من 24,000 مرة بالرسائل والمكالمات. كمان في 373 رسالة مش محسوبين فيهم صور وفيديوهات. وزي ما قلت لكم يوم 11/11 جينيفر راحت شركة ميت لايف عشان تسحب فلوس التأمين. بدأت تكلم دارين وتحكي له على كل اللي بيحصل معاها هناك. وفي يوم 3/12 جينيفر بعتت رسالة لدارين غريبة شوية، قالت له لو في أي محقق اتكلم معاك لأي سبب قول له إن علاقتها هي وجيمي كانت كويسة جدا، وهو قال لها إنه مش هيقول أي حاجة غير اللي هي قالت له يقوله، هو تقريبا بيسمع كلامها في كل حاجة. وده كان في نفس اليوم اللي جينيفر ظهرت فيه على التلفزيون وقعدت تعيط للناس عشان يساعدوها وكل الشغل اللي هي عملته ده. في اليوم اللي قبله بقى كانت بقالها يومين تقريبا بتبعت مسجات لدارين بتقوله يشيل حرف التي اللي على العربية، وعشان كده قدرت تقول للناس يدوروا عليه لأن هي كانت متأكدة إن هو خلاص شاله. المحققين هنا بدأوا يتحروا عن دارين وعرفوا إنه عليه ديون كتير جدا، عنده مشاكل مادية كتيرة. بس طبعا لحظ دارين السعيد حبيبته جايلها فلوس كتير جدا من التبرعات. الأخت جينيفر في يوم 13/10 سحبت 30,000 دولار، في يوم 14/10 سحبت 7,000 دولار، بعد كام يوم تاني سحبت 6,000 دولار، بعدها سحبت 60,000 بتوع التبرعات كلهم. الفلوس دي ما فكرتش نهائي تدي منها أي حاجة لبنت جيمي أمبر، لا هي بدأت تشتري هدايا لدارين، منهم شاشة كبيرة جدا وكمان تذاكر طيران باسمه، وعملت 2 كريدت كارد باسمها وبعتتهم ليه. وكمان فتحت الحساب ده كان فيه طرف ثالث بينها وبين دارين وعطيته 118,000 دولار، والطرف الثالث ده وصلهم لدارين.
الشرطة هنا في يوم 7/1 أخيرا قدروا يطلعوا مذكرة تفتيش لبيت دارين، بس قرروا إن هما يستنوا شوية لحد ما يستجوبوا جينيفر. وفي يوم 10/1 استجوبوا جينيفر، بس قبل ما يستجوبوها بيوم في محقق اتصل بيها قال لها إنه عايزها تيجي لمركز الشرطة، عايز يتأكد من كام حاجة قبل ما يقفلوا القضية. طبعا هي جريت كلمت دارين، حكت له كل حاجة، قالت له ما يكلمهاش يوم الاثنين خالص، وان هي دلوقتي هتعمل ضبط مصنع لموبايلها وهتمسح كل حاجة. وقالت له لو حد سألك انا وانت بنكلم بعض عشان انا بساعدك تتخطى المرحلة اللي انت فيها، لان هو كان لسه مطلق مراته، هي بتساعده يهتم بأطفاله، بتساعده عشان يخرج من الحالة النفسية اللي هو فيها. وكمان لو حد سأل على الفلوس اللي ببعتها لك هنقول ان الطلاق دخلك في ديون كتير، وان انا بساعدك عشان تتخطى المرحلة دي. وهو قال لها ان دي فكرة عبقرية وان هو موافق وهيعمل كده. طبعا راحت للاستجواب قالت نفس الكلام اللي اتفقوا عليه، وقالت ان هي وجوزها جيمي علاقتهم كانت حلوة جدا، وكانوا لسه محتفلين بعيد جوازهم من 15. وعايزة اقول لكم ان هما احتفلوا بعيد جوازهم من 15 ده في الليلة اللي صباح الصبح حصلت فيها جريمة. يعني هما احتفلوا بعيد جوازهم بالليل والجريمة حصلت الصبح. في الوقت اللي كانوا بيستجوبوها فيه الشرطة كانت سايباها تقول اللي هي عايزاه، بس هما كانوا رايحين اصلا يقبضوا على دارين، وقدروا ان هما يحددوا مكانه ويقبضوا عليه. وبعدها راحوا فتشوا بيته وعربيته، لقوا في العربية الماسك الازرق اللي استخدمه في الجريمة سايبه عادي مرمي كده في العربية. كمان لقوا موبايله، والاهم من كل ده لقوا مسدس في عربيته، وبعدها اتأكدوا ان هو ده المسدس اللي استخدم في الجريمة. وكمان لقوا دم جيمي على المسدس. لقوا طبعا الاتنين كريدت كارد اللي باسم جينيفر، ولقوا الشاشة ما كانتش لسه مفتوحة، ودي كانت حاجة واحدة من الهدايا الكتيرة جدا اللي هي بعتتها له. كمان لقوا في بيته الريد بول لسه مقفول، وكمان الاتنين DVD اللي هو اشتراهم. وفي يوم 22/1 سنة 2021 دارين تم اتهامه رسميا ونقلوه لتكساس. جينيفر اتقبض عليها يوم 24/2، بس في الوقت ده الاتهام الوحيد اللي كانوا قادرين يتهموها بيه هو تعطيل العدالة، وبان هي خبت معلومات عن الشرطة، وان هي طلبت منه يشيل حرف التي عشان ما يتقبضش عليه. طبعا في البداية فكروا ان الموضوع بسيط، ان هما ما يعرفوش حاجات كتير فنكروا كل حاجة. بس عدى وقت كتير، وفي يوم 28/9/2021 يعني بعد حوالي 7 شهور جينيفر اتقبض عليها تاني. المرة دي اتهموها بان هي اجرت حد يقتل جيمي، والتهمة دي في تكساس في احتمال كبير جدا ان يتحكم عليها بالاعدام. هي فكرت في الموضوع تاني واعترفت باللي عملته، بس عملت اتفاقية. كان يوم 28/1 قبلت اتفاقية ان هي تعترف بكل حاجة مقابل ان هي تتسجن مدى الحياة، وان هي برضو تعترف على دارين. كل ده مقابل بس ان هي ما تتعدمش. القاضي لسه ما قالش، يعني هي محاكمة شغالة، بس عادة وغالبا الاتفاقيات اللي زي كده بتتقبل. القضية دي لسه شغالة، المحاكمة هتبدأ في شهر 3، بس الموضوع فعلا صعب جدا ان هما اختاروا الطريق ده، انها ما فكرتش تتطلق. وانا شاكة ان كل ده حصل عشان تاخد الفلوس من بوليسة التأمين وتحل مشاكل دارين المادية، لان برضو هي ما كانتش تعرف ان هي في تبرعات وهيجيلها رقم زي ده. واكتر حد تزعل عليه في القضية دي هي امبر اللي عايشة دلوقتي من غير اب، والاب ده ذنبه الوحيد ان مراته خانته، وكمان عاقبته هو على خيانتها ليه. طبعا في المحكمة هيتكلموا المحاكمة بتاعت دارين ان هو اتضحك عليه، هي استغلته، كدبت عليه كل الاكونتات الفيك كل ده. بس انا شايفة ان هما مش هيستفيدوا منه اي حاجة غير ان دي زيادة تجريم بس لجينيفر، انما هو محدش جبره على حاجة. ايا كان الدافع بتاعه
مفيش حد جبره على حاجة. وبكده تكون خلصت قضيتنا النهاردة. أتمنى تقولولي رأيكم في الكومنتات. لو عجبتكم القضية ما تنسوش تعملوا لايك وتشتركوا في القناة عشان يوصلكم كل جديد، واشوفكم في قضية جديدة. سلام.